دابا. فين كتمسحي؟ مسحتي اللورانيه انت باش تصوري باللورانيه ولا القداميه؟ اه سي. راكي كتمسحي اللورانيه، مسحي القداميه. انت باش كتصوري دابا؟ داير الخلعة ملي طلعت معاك مرتكبه. لا، انت دابا انت اين كاميرا كتصورك، اللورانيه ولا القداميه؟ والله تتقلب، والله تدخت. ها انت عاب شويه، عاب شويه، عاب شويه، عاب شويه. شربي مويه، بدا، شربي مويه، شربي مويه. والله. شربي مويه، شربي مويه، شربي. راه غنزبر بمو شي واحد فيكم، قسما بالله العظيم. مريح شويه، نقص شوية من الضحك. مسحي الكاميرا. كاين واحد التقيبه راهي قدامك، شتيها قدامك تقيبه. ها انت شوف، ها شوف، ها انت ديري كي غندير انا، ها شتيها. هكا. ويلي على الصوته، سكرات الموت. ها انت شوف، ديريها، مسحي، ضربي مزيان هاك، دير. دابا مزيان. امسح مزيان، ديري يديك. خفنا نمشيو نهبط نديرو لا شي لا حاجة. انت عاد شوف، عز ويفك وديريها صافي. خفنا نديرو شي حاجة وتصدق نصدق هابطة. انت تتشوفيني ياك؟ كنشوفك وانت ما كتشوفنيش. انا تنشوفك، تنشوف. انت شوفي، شوفي في مزيان. ها انت غديريها هوك هوك، غتمسحي الكاميرا هوكا، مسحي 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 كي كندير انا. شدي كمك وديريها عباد الله. صافي، برافو عليك، اسماك الله. انايا فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء، تبارك الله ما شاء الله، شهاد الجمال وشهاد الزين وشهاد الفنون، تبارك الله. الله يحفظك ليا. ما شاء الله تبارك الرحمن. ودي زربنا وصافي، يا غا زربنا وصافي. سماك الله. قلت لك فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء، شحال في عمرك؟ وكبيرة شوية، عندي 46 عام. هادو اللي تورخوك ما تورخوكش مزيان. لا والله العظيم ما متورخاش مزيان، والله ما متورخا. واخا تقولي لي قلت 46 عام ما ديالك. قولي لي فين ساكنة؟ أنا ساكنة في مدينة الدار البيضاء. دابا حاليا في الدار البيضاء؟ حاليا في الدار البيضاء. مزيان. وانتي فايت فيك الزواج؟ لا لا، عازب. عزبة؟ ها؟ مازال عازبة. مازال بنت؟ مازال بنت. قولي لي اش كديري في حياتك؟ خدامة في واحد المكازة. ديالاش؟ المواد الغذائية. مكازة ديالك؟ لا لا ماشي ديالي، خدامة. خدامة؟ عاملة، عاملة بحال قلتي معمل وصافي. مزيان تبارك الله. قولي لي، تبليتي شي شوية في حياتك؟ تبليتي بشي كارو، شي شيشة؟ لا والو. ما درتي حتى حاجة في حياتك؟ والو. خير إن شاء الله. يعني زيرو بليا. زيرو بليا. الناس كلشي هنا كيقول لي غزالة هاد السيدة تبارك الله، فنة، الله يحفظها لوالديها. الله يكبر بك أسف. قولي لي كتصلي؟ كنصلي. كتصلي مزيان، يعني محافظة على صلاتك. الصبح في وقته، الظهر في وقته، العصر في وقته، المغرب في وقته، العشاء في وقته. الحمد لله. الحمد لله. قولي لي هاد السيد اللي ناوية انت تزوجي به، ولكن هنا ما غنتفقش انا وياك، انت عندك 46 عام، عندك يضحك عليك الشيطان تقولي لي خصني شي واحد كبير، راه هنا ما غاديش نقبلها منك. ايوا شحال خصو يكون عنده؟ ايوا باش نكون انت باقا بنت وباقا عزبه مع راساتك وانسان باقي الله ما شافت ما تشوفت، يلا غتقولي بسم الله في الحياة وتعيش العلاقة الزوجية وتعيش الحلاوة في الحياة، وتمشي تاخذي لي شي واحد مسمار الميده، شي مسمار مصدي، اش بغيتي ديري به؟ انت خصك الصغر وخصك الحياة وخصك الحيوية وخصك النشاط، تمشي تعيشي مع راساتك. انت خصك شي شاب تبارك الله وسيم جميل جدا اللي غادي يعني تعيشي معاه حياة جميلة، عنده امل، عنده حياة، عنده تطلعات، باغي يسافر، باغي يتحرك، باغي يعيش، باغي فهمتي، باغي سميتو عليها، فهمت؟ غتاخدي لي شي واحد عكزان هارب عليه الكار، اش غايدير؟ ما عنده ما يدير مسكين، الغالب الله. ايوا اللي جاب الله مرحبا. بوتكاريت مرحبا. اغبال علينا هذا البوليسي، هذا واحد البوليسي في ميريكان مغربي وبوليسي في ميريكان، الله يعمر ليه الدار ما شاء الله، واحد الرجل مشرفنا في الميريكان سميتو بوتكاريت ما شاء الله، تحياتي ليه. قولي لي انت هذا الراجل اللي باغا تزوجي به شحال انت باغا يكون في عمره؟ قولي لي انت. يكون بحال العمر ديالي، بحال هكا ولا 50. ها؟ يكون بحال العمر ديالي تقريبا، بحال هكا. 50 عام؟ ومنين غنجيبو انا 50؟ 50 عام اش غتبغي، اش بغيتي ديري به؟ يجي يديرها من نهار ويودع. انت راه خصك شي واحد يكون نيت شاد في راسو، عاقد راسو شي شوية. اش بغيتي ديري ب 50؟ يجي يسبح لك تما، يهز القرعة الماء ويقابل القبلة، اش بغيتي ديري به؟ لا سمحي لي انا ما متفقش معاك. على الاقل تاخذي عنده 40. 50 عام بزاف اختي. 50 عام نقول لك انا ما تزوجيش، احسن لك. 50 عام وين على 50 عام؟ oui على الاقل بعد 40 عام مزيانه، ما بين 40 عام و 45 عام. يكون صغير مني زعما. ايوا انت عندك 46 عام، 40 عام اش من صغر هو صغير، يصغر حبته على اللي 40 عام صغير، على اللي عنده 40 صغير، 40 ما صغيرش. ايوا اللي جات من اللي جاب الله مزيانه. اللي جات مزيانه، اللي جات من الخير مزيانه، ولد الناس ويكون مبلي ما عنده حتى شي. يكون شنو ما يكون ما مبليش وشنو اخر؟ انت كيفاش كتصوري راجلك؟ راجلك كيفاش كتصوريه؟ كيفاش كتحلمي بهذا الراجل؟ كيفاش خصو يكون؟ يكون ولد الناس ويكون متخلق ويكون من اول نظره في الاقبال والاعجاب. هاكا يعني ديك اول نظره في ابتسامة، ف خصها تكون، خص يدخل القلب. الله يرحم والدي. هاكا يعني ديك النظرة الاولى ما كان شي حاجة دي غمزيني ولا ديري هوك صافي نفهم. هذاك الشيء اللي كاين. هاكاك معانا فاطمة الزهراء 46 عام في الدار البيضاء، عزبه عمرها ما تزوجت، خدامه كتصلي الحمد لله، ما عندها لا بليه لا والو، وباغا شي راجل ما بين 40 عام و50 يخلي لي الحشمة، يخلي لي الحشمة يا سيدي يا ربي، وراني تندوب بحال ديك اسبرو في الماء. والله الا راه تنحشم. وحق الله العظيم انا محظوظة اليوم اللي طلعت معاك صراحة. مرحبا مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. عرفتي شحال انا كنصيفط ليك؟ شرف ليا والله الا شرف ليا بالله. الله يكبر. تقريبا دابا والله العظيم. مرحبا. طلع اخويا نبيل. الفقيه. هذا هو راجلك مفصل مخيط مطروز. الحياة. السلام عليكم خويا نبيل. كراك مزيان؟ مهتم اخويا بهاد السيدة؟ مرحبا. اسميتك؟ نبيل. نبيل ما شاء الله تبارك الرحمن. هادو ما الرجال ديال الزواج ولا حيد؟ هادوك فرطوطو اللي كينقزو، هادوك صحابي ما خدامين، هادو ما الرجال ديال الزواج. نبيل شحال في عمرك؟ 43. 43 عام تبارك الله، العمر كله ان شاء الله. فايت مزوج؟ فايت مزوج. يعني مطلق؟ اه. شحال عندك د الاولاد؟ عندي اربعه. تبارك الله، الله يصلحهم ليك والله يكبر في عزك ان شاء الله. قول لي السي نبيل، اشنو تتخدم؟ Je suis dans l'environnement انا. ما فهمتكش. Dans l'environnement. ما شنو dans l'environnement؟ حنا on s'occupe de la collecte ديال الزاج، جميع ديال الزجاج ديال باري كامله كان. انت فين ساكن؟ في باري. فرنسا؟ فرنسا. وهي كاينه في المغرب، كي دير؟ ماشي مشكل، فين راه المشكل؟ واخا، قول لي كتكمي؟ كتشرب؟ كنكمي كارو فقط. شراب؟ لا. لا شراب، لا نفحه، لا قرقوبي، لا؟ والو. واخا، كتصلي؟ مرة مره. مزيان، واخا، هضر مع السيده، تفضل. دير اختي، لاباس؟ كتبان لي هي اللي ما مهتماش. يحفظك اخويا، الله يكبر بك. لا لا. كنا في كازا. انا كنسمع. فين بلاصه في كازا؟ في برنوسي، انتيا؟ آه، عرفت البرنوس، انا الولفه. عندك شي شروط؟ عندك شي؟ شروط يكون ولد الناس وصافي. راه ما عرفتش، زعما سبق لك مجوج لي وبالولاد، هادي اللي شويه. هادشي اللي عطا الله والسوق. ما فكرت فيها بزاف الصراحه، يكون علاش؟ بدون اولاد مزيان. 46 عام هاد مازال بغيتي واحد يكون مزوج؟ بالقل يكون ما عرفتش، انا بعدا بحال هكا قلت، زعما ما عندي ما نقول. اي والله يجيب لك شي ولد الناس اللي يكون مازال ما مزوجش وما عندوش الولاد. ماشي غير يكون واخا سبق ليه مجوج، ولكن هاد الدراري بغينا يكون خاوي حسن. عندي وليدات. اولي، واش الدراري تي غيسكنوا معاك ولا؟ لا لا، خليها، شوف، لا، هي بغات واحد بلا ولاد، خليها الحاج، انا عندي صافي، بلاش. لا، هضر هضر. لا صافي، انت خصك واحد بلا ولاد، حنا عندنا الولاد، ما يمكنش نسمحوا في ولادنا. شوف، الله يخليهم ليك. امين، لا لا لا. عز عليك. امين. وافخي بلا ما نبقى شاده بزاف، انا نهبط نخليك. طلع شي واحد اللي باقي ما مزوجش، 46 عام خصها شي واحد اللي باقي ما مزوجش. ايه، كنشكرو، هي حصل لي الشرف. ولكن دابا علاش ما تفهمتوش؟ دابا شنو المشكل؟ لا، المشكل هي خصها واحد بلا ولاد. وحتى الولاد، واش اجي نقول لك الولاد غيسكنوا معاك؟ واش تي باغا الراجل ولا باغا ولاد؟ 46 عام مازال كتشرطي. على 46 عام اش غتقلبي عليه؟ لا، خلا، ما من حقها تشرط، الواحد يطلبها كبيره. شوف، انا ما شرطت ما والو، لا، زعما انا هضرت وصافي، ماشي. لا، من حقك، الله يا ودي من حقك. وفقي بلا ما نبقاش شاد لك البلاصة بزاف، خليها طلع على شي واحد اللي يكون باقي بلا زواج وبلا ولاد. يلا هبط هبط، نشوف لك شي واحد بلا ولاد، هبط اخ، هي من حقك. لينا وصافي صافي. لا، الله يا ودي من حقك، الله يا ودي. الله يكبر بك، الله يراك عزيز وغالي صراحه الله. انا باش شرف ليا طلعت معاك، زعما ماشي. انا باش عجبتيني، اعصابك في الثلاجة باردين، انا راه كناكل راسي من الداخل وانت مبرده مع راساتك، تبارك الله عليك، عجبتيني بالتبرود اللي فيك. انا خاصني شي واحد. طلع اخويا، شوف هاد السيد تا هو مال، واش باغي تزوج ولا؟ الله يا ودي السي معاذ. يلا فتح الكاميرا، سامعك. فاتح. قول لي اسمك الله. انا احمد. احمد، قول لي عندك الاولاد؟ عندي ربعه. احمد، شحال في عمرك؟ 46. 46، العمر كله ان شاء الله. فايت فيك الزواج؟ عندي ربعه، كيف فاتني الزواج؟ أربعة، تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله. الله يعطيك. أنت فين ساكن؟ وجده. وجدة، تحية الناس وجدة، الله يعمرها دار. وقصاب، الشيخ قصار. كيفاش الشيخ؟ قصاب، قصبة. كيفاش قصاب؟ قصاب الشيخ. كيفاش قصاب؟ واش انت هندي ولا قصاب؟ كيفاش انا هندي؟ واش شتي دابا تخسر الهضرة. قصاب قصاب، ما تعرفش قصاب؟ قصاب الشيخ قصاب، ميقصب. انا كنعرف الشيخ هو اللي كيقرا القران. لا، المشيخه نتاع القرار والبندير. جيب لي انا القصاب نشوف القصبه. انا دوك عندي راه في المحل. جيب القصبه ونشوفوا القصبه. راه ما عندي الهير دوك، راني في الاخر، راني في. دروك اش عندك تبدا؟ اش عندك انت؟ نفار؟ ها صحيت. ايوا قول لي نفار. ها صحيت. انت نفار هاكا. آه. مرحبا اخويا. الله مرحبا. يعافيك. مرحبا. السلك. مرحبا بالشيوخ ديالنا. قول لي انت يا اش كدير في حياتك؟ هذه هي خدمتك؟ الشيخ عندي خدمتي، الله يا ودي. الخدمه ديالك يا نفار؟ ها صحيت. انت كتجمع الحوت بحالي. ها الله يحفظك سي معاذ. مرحبا مرحبا مرحبا. قول لي كتكمي؟ كتشرب؟ لا. انا كنعرف النفاره الا بغا يسخنوا الا بغاو ينفروا مزيان ويخرجوا الصويت زوين، ضروري ما يسخنوا شويه القرجوطه. لا. حتى يخرج الصوت مزيان، ينفر مزيان. لا، خاطيني. لا؟ لا. ما كاينش؟ سي معاذ، لا. يعني الطاقه كاينه من عند ربي. ها صحت معاذ. القوه ديال ربي سبحانه وتعالى. واخا، كتصلي؟ الله يا ودي. الحمد لله، هذه هي المهمه. ويا ودي. واخا، هاد البنيه بغيتيها ان شاء الله على سنه الله ورسوله. وان شاء الله الا كتب. ان شاء الله. تفضل هضر معاها. السلام عليكم. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام، الله يحفظك. اسم الشرود. كي الشرف دايره؟ ديالك. بخير؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ وعطينا الشروط ديال اللي بغات كي هي. دايره؟ لاباس عليك؟ السي معاذ. بسم الله. كي دايره؟ لاباس عليك؟ تفضل. عندي ربعه تاع البزاز، هذا خايفه من البزاز. الشريف، كي دايره؟ لاباس عليك؟ انت مزيانه؟ كي دايره؟ الحمد لله، الله يكبر بك. الله يعطيك الخير اختي. الله. تفضل، هضر هضر هضر. وانا عندي ربعه ديال الدراري. الله انت دوي يخليهم. معاها، هضر معاها بعد، هضر معاها، تعرف عليها بعد، تعرف عليها. ومن انت؟ من انت؟ انا من المغرب انا. ولي انا ما يصرى، انا من المغرب. تحياتي لك. بارك تحياتي الله للناس ديال فيك. مصر. الله يعطيك الخير. الله يكبر فيك. شتا السي معاذ، هذه الكروه مقلوبه لها هذه. ياك؟ ايوا هي مصباحنا نبندرو، قالت لك مصباحنا وانا موجده. عطي في قالت حالك. انت من الجزائر. عطي في حالك، هذه ما بغاش تزوج هذه. شتا السي معاذ. انت 46 عام باغا تحمقي لي راسي هنا. طلعنا لك الاول لاباس عليه في فرنسا. ورقاتو غتمشي غتعيشي الحياه، تعيشي la vida loca، تمتعي مع راساتك. 47 عام باش بقى ما بغيتيش. طلع لك شيخ. السي معاذ. الشيوخ ما بغيتي، واش بغيتي؟ هذه نجيب لك هنايا هذه بغات تطلع على ابراهيم شاب. دياز.